كي دايرة؟ اش اخبارك؟ كي بقيتي؟ جيت نسول فيك. قولي لي العلاقات اللي دخلتي وفشلوا، وركزي لي على سميات علاقات اللي فشلوا، ماشي انت اللي فشلتي. هذوك العلاقات ماشي المعنى ديالهم انك انت كنتي ناقصه ولا ما كنتيش كاملة ولا ان كان فيك عيب. بعض المرات تيكون le contraire، تيكون العكس، تتكوني انك واحد المراة ناضجة كاملة indépendante، يعني امراة مستقلة، تتكوني واحد المراية مجهده كبيرة تتبين العيوب ديال داك الطرف الاخر، تتبيني ليه النقص اللي تيخلعو. بعض المرات تتكوني امرأة متشافية، امرأة يعني واعية، امرأة متصالحة مع راسها، عارفة حدودها، اش بغات ما بغاتش الى اخره. هذاك الانسان الاخر ما تيقدرش يتعامل معاك، لان باش يتعامل معاك خصو يكبر، خصو يوعى، خصو يدير مجهود، خصو يكون كامل، خصو يكون عنده الثقة في النفس. وبعض المرات تتكوني over، تتكوني كثيرة، تتكوني كبر من الطموح ديالو. من عوض ما يدير داك المجهود وانه يكبر ويحسن ويكبر العلاقة معاك، تيفضل يلتجأ لواحد العلاقة اللي تتسمى علاقة مريحه، une relation اللي تيبقى فيها هو على طبيعته، ما تطلبش منه جهد، ما تطلبش منه مواجهة الذات، انه يكبر، انه يقدر يسير هذاك المراة اللي عندها هذاك الكيان وهذيك الشخصية. بغيت نطمنك، ماشي اي انسان دور ظهره ومشى عليك يعني العيب راه فيك، ولا حتى العيب فيه، غير بعض المرات ما تيكونش توافق فكري علمي نفسي. الجروح تتكون انت يمكن داويتيها وتشافيتي عليها، ولا تتكوني غير شفتيها وهو تيكون باقي قادر انه يغمض العين ما يشوفهاش، لان الا شافها غتطلب منه واحد الجهد انه يعترف لراسو انه غلط. بعض المرات تيفضل يلصق عليك هذيك l'étiquette انك انت اللي ما صالحاش، على انه يقول على راسو انه باقي ما قادرش يتحمل المسؤولية. طمني ليا، كملي، جاهدي الروح، كبري يعني التطلعات ديالك، قوي ليا ديك الكاريزما وديك الشخصية وداك الحضور، تقفي ليا هاد العقل، حلي ليا هذيك الهالة اللي عندك اللي تولي يعني جذابة اكثر ما انت عليه. و كما تتعرفيني انا نور هدى، معالجة بالتنويم الايحائي واخصائيه ديال برمجة العقل اللاواعي والسلوكي. الا بغيتي هاد المشوار نكملوه انا وياك، كاين قناتي على اليوتيوب، كاين الانستغرام هدى hypnothérapeute، الشركة ديالي يعني هي Hypnositif هو ال cabinet ديالي. مرحبا بك، نواصلوا هذا المشوار مع بعضنا. ومن هنا لهيه بحال ديما تهلاي ليا في راسك.